هلا. وين المليون الضمة يمك؟ اخذتي، رحت اشتريت خروف. يا عتب عليك. يمه يخبل، مو خروف، عنده شلون غمازات اثنين وعيونه ملونة وهيك يسوي له براسه عود تعالي حجية خذيني. ايش عجبه؟ مسوي ابتسامة. لا هو سنونه يخبلن. منين جبتي هذا؟ ولك منين؟ من المول؟ غير جبته من هاي مالت الخرفان. ويا قلت لك. ولك يمه ومال واحد يحطه بالديوانيه ما يذبحه، يجنن يجنن. هذا الخروف؟ اي. وين هو؟ خليني اشوفه. لا جاي يتغدى، جاي ياكل بيتزا. هذا هو؟ هو الخروف. انا ابنك عمري 25 سنة، قضيت عمري توكليني بامي، شنو توكلي بيتزا؟ احسن منك الخروف. وين هو؟ ذاك هو جاي يتغدى، لا زعجه. وشنو لا زعجه؟ خلنا ارجع ارد فلوس، ارد اسافر. لا يما انا شوف اشتريت تو الباقي قلت يمتى تذبحه؟ يمتى تذبحيه؟ ما ذبحه. شنو اذبحه؟ احطه بالديوان يريد. صدق والله؟ يجنن، اجيب لي قفص شوية كبير.